السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات. جيت وجبت لكم اليوم موديلات كوكتيل، موديلات متنوعة عراسي بامتياز بين القفاطن والقنادر. هكذا تدو نظرة وتدو فكرة وتدو حوايج جداد تقدر تشريهم وتقدر كذلك تكريهم. ما نطولش عليكم المقدمة ونبداو على بركة الله مع أول موديل. شوفوا لي هذا القفطان ما شاء الله كيفاه جاي في قطيفات الجلوة وكيفاش معمرة بالسمسم، جاي midi، ما هو طويل ما هو قصير، ما شاء الله تحفة كيفاه جاي روعة روعة و chargé ما شاء الله. حتى من الخلف جاي في كما قلت لكم في قماش الجلوة ومطروز في الذهبي مع الأخضر، روعة يا البنات، تحفة كما راكم تشوفيه ما شاء الله. موديلات جميلة جدا. هال بناتي عراسي وحده هكا لكي زوجت، موديلات ما شاء الله يعني تحمر الوجه. فيه عدة تفاصيل كما راكم تشوفوا، تحفة جديدة، الموديلات جديدة ما شاء الله. شوفوا لي تاني الاسود نتاعو المطروز بال orange مع الاسود، تاني تحفة تحفة فنية ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله روعة. وكما قلت لكم البنات شوفوا كيفاه مشارجي حتى من الخلف، يعني قفطان تاع همه وشان ما شاء الله عليه، وفيه كما نقولوا اتقان روعه روعه. كذلك جبت هذا الموديل تاع القفطان جاي كاشكور، موديل جديد خلاص، موالفين القفاطن عندهم طريقه spéciale تاع كما نقولوا السفيفه تجي في الوسط. هذه المرة جبت لكم السفيفه جاية في croisé. كذلك شوفوا هذا الموديل كيفاه مطروز ما شاء الله، تاع عروسه تاع وحده كما نقولوا زوجت ومازالت تتعروس، مازالت جديدة. شوفوا موديل ما شاء الله. كذلك شوفوا لي الموديل هذا في اللون ال rose، ثاني موديل ال croisé. شوف كيفاش معمر بالسمسم وكيفاش معمر ب les perles، روعه. كما قلت لكم البنات هذا موديل جديد، حنا تعودنا على القفطان يجي السفيفه في الوسط. شوف هذا الموديل تحفة جديد، هكا يكون التنوع. ونقولوا دائما وابدا شكرا للايادي الجزائرية المبدعه. شوفوا تفاصيل الموديل ما شاء الله يا البنات، تحفة ما شاء الله. البناتنا نفكركم اللي ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس، هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلوش عليا بال like وما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم وذلك بتعليقاتكم الجميلة المميزة. ونروحوا للموديل الثاني اللي عفوا ال couleur الثاني في الموف. شوفوا تحفة تحفة يا البنات. كذلك نفكركم البنات اللي تحب مثلا شافت موديل وعجبها وحبت من المبتدئات، نقصد عندك موديل وحبيت الفصاله نتاعو، حط لي اسم الموديل والموديل اللي نقع عليه الطلبات بكثرة، رايحة نحط فيديو عليه نشرحه بالتفصيل هكذا لتعم الفائدة. وانتم حبيباتي الغاليات ما تبخلوش عليا بال like وما تبخلوش عليا بالاشتراك لغير المشتركات، وتعليقاتكم فضلا وليس امرا، ما خاسرين والو طبعا. شوفوا هاد الالوان تحفة تحفة يا البنات. شوفوا الموف ديالو ال clair كيفاش جاي ما شاء الله، موديلات روعه. كذلك هذا القفطان شوف موديلات ما شاء الله. البنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه ونقول لكم السلام.